كاين ماشي مشكل، جاي المغرب ان شاء الله السيمانة الجايه. ما عايشاش في المغرب، لا؟ لا، ما عايشاش في المغرب، في كندا. Hi كاين، how are you doing؟ في كندا، كندا السعيده. هو راه هادشي علاش ما غتعرفينيش، كون كنتي عايشه في المغرب كون عرفتيني. والله ما عرفتك، شكون انت؟ عرفني على راسك. عندك جوج، واخا، خليك معايا. عندك شي تليفون زيد؟ اه عندي، دخل زعما دخلي ال profil. لجوجل، واخا. اه بلاتي. صنتي، لا، non، صنتي ليا. دخلي لجوجل وكتبي نزار السبيتي. شوف، راه سميتك ما غريباش عليا، ولكن كنسمع بها. ما غريباش عليك التسمية ديال نزار؟ غريباش عليا، ها والله الا. كاين جوجل، طلعت في جوجل تنت. شنو كاتبين عليا؟ انت مزوج؟ بلاتي. Oui. على حيت اول حاجة طلعت لي هي جبت زوجتي للدار وما عرفت شنو. بلاتي، انت كدير داكشي ديال l'entraînement، ياك؟ دوري نشوف اشنو طلع لك. طلع لي فيسبوك نزار سبيتي with sport. واش دخلتي للفيسبوك ولا شنو؟ ما دخلتش فيسبوك، كتبت سميتك في جوجل، puis طلع لي اول حاجة يوتيوب، la chaîne ديالك، موراها الفيسبوك ديالك، وموراها تيك توك، موراها انستغرام. اشنو فهمتي؟ كتبع ليا جوجل تماك؟ Artiste musical. واكثر من بطاقة فنان. اه، donc انت مغني؟ لا، ماشي مغني، هو غير كندير الكليبات، mais انا دابا في المغرب ما محسوبش كانني مغني، mais تماك في جوجل محسوب artiste عالميا، محسوب artiste. يعني نقدر دابا نمشي لاي بلاصه، نمشي للميريكان، نمشي لهولندا، نمشي لبلجيكا، اللي ما غاديش يعرفني غنقول ليه دخل لجوجل اشنو كاتبين عليا. هذه بحال قلتي la carte nationale مثلا، بحال قلتي بطاقة التعريف ديالك. اه بصح، مزيان، تشرفنا. اللي ما عرفتينيش انا راه صدمتيني. لا، شوف، انا ما اخبارك حتى التيك توك ما كندخلش بزاف، هذا ثاني live ما ديالي. كتسمعيش بهشام الملولي؟ هشام الملولي كتسمعي به؟ هشام، هشام كنسمع به. اه، شكون اللي كان كيكون معاه واحد الوقت؟ اسمح لي، انت اللي عندك هضره كتعاود. اه oui، الصوت كيتعاود. بلاتي. واحد كان دار combat مع الملولي وكان كيكون معاه ديما، شكون هو؟ وراه تنقول لك انت وجهك راه ما غريبش عليا، وحق الله حتى شايفاك، هي شايفاك في انستغرام ولا شي فيديوهات ديالك في تيك توك ولا المهم شايفاك، ما عارفاش. Donc كتباني لي وقيلا شحال جيتي ال marocain. لا، ماشي بزاف، شي عام باش ما مشيتش. انت في الانجليز قلتي لي؟ لا، كندا. Oui كندا، او شي عام ما مشيتيش، يعني كتباني لي وقيلا عندك جنسية كنديه. لا، ما عنديش الجنسيه، انا باقا مغربية وافتخر انني مغربيه. والله كيعجبوني انا العيالات المغربيين اللي كيكونوا متشبتين. 26 جبتيني شحال. ما تكذبيش عليا، 26. والله انت جبتيني شحال. راه قلت لك انا عندي الحاسة السابعه. نعاود نسولك، شنو هو البرج ديالك؟ ودابا الا قلعتي البرج ديالي غنعرفك نتايا فيك صحاب الحال. غادي نقول لك ثلاثه، هذه شوية كتكون صعيبه، شوية كتكون صعيبه. يا اما اسمعي، يا اما الحمل، يا اما الجوزاء، ما نظنش ماشي الجوزاء، non، يا اما الدلو، يا اما الميزان. ودابا نتايا شوف، هادوك دابا ما كتب كاع كيكتبوا لك في ال commentaire، parce que انا اصلا حاطه البرج ديالي في ال bio ديالي، du coup نتايا tant que ما عرفتيش. انا راه مهتم بهادشي ديال الابراج ونقدر نفيدك. عاودي الجوله، عاودي الجوله. ميرسي مارديني. كيفاش نعاودها في خبرك؟ بلاتي بلاتي. صيفط ليا باش ن accepter، parce que انا ما كنعرفش. بلاتي، ايا. اه، revanche. لا accepté، اه c'est bon. قلت لك برج ديالي هو sagittaire، je suis sagittaire. القوس، القوس. غيكون غير قوس. غيكون قوس. انا غنقول لك المميزات ديال القوس، شوية عالم الابراج، غنقول لك المميزات ديال القوس. القوس كيكون واحد الانسانات اللي كيكونوا اول حاجة طيبات وحاجتهم ما ديالهمش، بلاتي. OK، حاجتهم ما ديالهمش، mais ما تاخذهاش مني قلة الصواب، ما نقدرش نقول لك هذه، انا كنحشم منك. لا لا، قول، شنو هي زعما من ناحية اش؟ كيكونوا شيطانيات. شنو شيطانيات؟ كاين ولا ما كاينش؟ كاين ولا ما من كاينش؟ ناحية اش شيطانيات زعما؟ من ناحية انا ما قصدتكش انت، بالعكس، انت راه واحد الانسانة بوحدك. انا قلت لك القوس en général، عنده انا على الرجالة كاع باش ما يبقاش فيك الحال. كيكون الرجل ديال القوس كيكون يعني كيكون واحد الانسان كيكذب وبارع في الكذوب ديالو، لدرجة ولو يكون هو ظالم يقدر يقلب عليك تباني انت اللي ظالمه. كيكونوا نرجسيات. النرجسية ما تقوليش لي لا، النرجسية كاينه، كاينه ولا ما كايناش؟ شوف، من ناحية النرجسية هما القوس ماشي نرجسيين، mais كيبغيو راسهم، فهمتي؟ دابا حنايا في واحد المجتمع اللي اي واحد كيبغي راسو كيتسمى نرجسي، لانه كيسبق الاولويات ديالو، كيسبق فهمتي، كيسبق شحال من حاجة في الحياة ديالو على شحال من حاجه، تيتسمى نرجسي. mais non، حنايا القوس انا ما نقولش لك، ما نقولش لك نرجسيه، mais انا اي حاجة كتخصني غنسبقها على اي واحد، فهمتي؟ ماشي واحد يلا جيت تعرفو غنسبقو على، فهمتي، شنو باغا انا. mais كما قلتي الكذوب، هما كيكذبوا، والرجال ماشي بحال البنات، الرجال كيلعبوا، تيخونوا، فهمتي، فيهم بزاف المواصفات. علاش كدوي غير على الرجال؟ العيالات ما عندهمش الله؟ العيالات مساكن. لا، شوفي شوفي، راه ولا اي بلاصة فيها اي حاجة فيها طوب وفيها الحجر، فهمتيني؟ هادشي ديال الابراج كيقولوا غير يقدر يكون يقدر يكون لا، فهمتيني؟ يعني ماشي ضروري 100%. بحال دابا انا برج الحمل الناري، فهمتيني؟ انا الحمل ديال النار. ناري، بحال فهمتيني؟ بابا. انا نار. معايا. ولكن النرجسية ديالي ديال المسلمين، انا نقول لك ديال الناس اللي بحال قلتي انا لا كنت نرجس. مثلا دابا انا وانت دخلنا في شي علاقة مثلا، غير مثلا يعني نقدر انا نكون نرجسي في شي حوايج. انا مرا تحترمني، تقدرني، ما تهش في عينيها ولو كاع تكون عندها مال قارون وانا ما عندي والو، غير مثلا ما تبغيش تتباهى عليا، انا عندي وانا عندي وانا عندي. هذه هي النرجسية ديالي. اما في اطار التضحية نقدر انا نضحي، هادشي ماشي كنقول هادشي راه حنا كاع الابراج بحال هكا. نقدر انا نطيح في العافية وهي ما يطرى ليها والو، يقدر دابا شي اذى يقدر يتسبب ليها، نقدر انا نتعرض ليه وهي ما يجيهاش، لدرجة من كثرة حنا ما نرجسيين كنحسوا بالشريك ديالنا، فهمتيني؟ يعني الشريك ديالنا اللي كان مألم كنحسوا به وكنبكيو معاه. بنادم واخد علينا المعلومة بالغلط، كيشوفونا قاسيين، كيشوفونا كان، ولكن لا. انا مثلا الغيرة ديالي خايبه، انا الغيرة ديالي لا حول ولا قوة الا بالله، لدرجة واحد الانسان قبل ما كتدخل معايا لواحد ال relation هي كتولي تقول لي عافاك عود بغيني، عافاك ولي هادي. نهار كنولي نبغيها كتشوف الرعب، لدرجة نقدر غير من الظل ديالها، الظل ديالها نولي نتضارب انا وياها. من هنا كنبان خايب وكنبان sauvage وكنبان هادي وكنبان هادي، mais راه بزاف ديال الامور كيطراو بالاغلاط. ولكن بصراحة ماشي مزيان تكون الغيرة ديالك هكاك انت، donc. oui، انا غنقول لك المشكل ديالك دابا انت ملي كتعلقي بشي واحد ما كتبغيش تبيني ليه داك الحب ديالك. علاش ما كتبغيش تخسريه؟ كتقولي انني الا بينت الحب ديالي لذاك الطرف يقدر يركب عليا، وكتبغي ديما تعنصري عليه باش يبقى ديما شاد بلاصتك، كيف ما كنقولوا حنا ما تدصريش. وراه تيقول لك ما تدصرش بنادم. هذه مزيانه، هذه مزيانه، هذه مزيانه، mais انا من واحد النوع لا. هذه القضية اللي قلتي مزيانه مزيانه، هذه مزيانه بالنسبة لذاك النوع ديال الرجال اللي ما مدوزين والو في حياتهم. هذه مثلا شي واحد ما كدير فيه حتى شي وحده، نهار شي وحده تتعامل معاه مزيان غيبغي يعوض ديك النرجسية ديالو على ظهرها هي، فهمتيني؟ على اساس ان هي تبعو. mais كنشوف واحد الانسان ضارب طون حرور في الحياة بحالي انايا، بالعكس، انا المراة اللي غتبين لي الضعف ديالها. غنهزها فوق سناني، فوق عينيا وفوق راسي. Hello guys, hello everyone. وشوف، غادي نقول لك، شوف، كل واحد بالاسلوب ديالو، ما تقدرش تعرف. راه داكشي علاش ولينا في واحد المجتمع اللي قليل فين تلقى deux couples تيتفاهموا ويقدروا يطولوا مع بعضياتهم، حيت ولاو بزاف ديال المتطلبات، ولاو بزاف، ولا بنادم، فهمتي، ما كيصبرش على ابسط حاجه، ولا بنادم باغي اكثر من اللي، فهمتي، ربي مكتب ليك، ولا بنادم جيعان وكرشو كبيره. الا تيقول لك كل ما ماشي مشكل، غادي نسولك، ندخل لك شوية les réseaux sociaux هكا. دابا انت شنو كديري تماك في كندا؟ واش كتقراي ولا خدامه ولا اش؟ لا، كنقرا وما خداماش. فاش كتقراي؟ كنقرا في دايرة collège، كنقرا digital marketing. ساليت العام الاول، باقي لي العام الثاني، puis après c'est من بعد غادي باش ندير بديتيش؟ مازال ما وصلتيش للبكالوريا، oui، حقاش راه بيني وبين الدراسة راه شحال، بيني وبين الدراسة شحال، oui، حقاش انا كنت خدام. انا في المغرب عندي la licence وعندي deux diplômes، وجيت ندير parce que digital marketing كيعجبني شحال هادي، كي جيت نقرا هنايا parce que المشكل في المغرب c'est que المغرب انا ما غناخذ un diplôme هنا وغناخذ مثلا une licence هنا وغنمشي للمغرب باش نخدم، في عوض يخلصوني 2 المليون، 3 المليون، غيعطيوني 6 7 ب le diplôme اللي عندي، فهمتي؟ Donc oui، فهمتك. انا بالنسبة لي انا شديت الماجستير انا في 2016، فهمتيني، وكنت خدمت انا، يعني بدون ذكر الخدمة ديالي راكي عارفه، فهمتيني، mais ما كنت دخلت للحبس. ما كنبغيش نقول هاد الهضرة هادي، ولكن راكي عارفه داكشي غير مكاتب واقدار. دخلت الحبس لانهم اتهموني بخيانه الامانه، وكدوزت 7 شهور. Mais خرجت، كنت مشيت لهولندا بحال هكا، كنت مشيت مع واحد الصديق ديالي، درت فيزا سياحة وشديت في الحبس ديال هولندا. OK، ضربت فيه واحد 3 شهور، من بعد صافي ما عجبتنيش هولندا، جيت المغرب. ودابا الحمد لله راكي عارفه، فهمتيني، الحمد لله دابا راكي عارفه راه عندي chaîne فيها نص مليون، الحمد لله. دخلتي لجوجل وعرفتي ال concept ديالي، كنصور الحالات الانسانيه، وشي واحد كان محتاج المساعدة كنحاول نقدم ليه فيديو ونبين الحالة ديالو للراي العام، القاعدة الجماهيرية ديالي. مزيان مزيان، الله يسهل عليك، شنو نقول لك. حياتي الشخصية ما كنبغيش نبينها للناس، والله العظيم. عادي عادي، شوف، ماشي عيب ان الواحد يهضر، وماشي عيب ان الواحد بالعكس، اخبارك شوف، الناس اللي كتكون محبوبه والناس اللي كتكون واصله هي اللي ما كتصنعش في والله. ضحكني واحد السيد كيدير طراكس، بلاتي، كيدير طراكس هنا. لا لا لا، ماشي تماك، لا، بلاتي. Pardon moi, excuse me، بلاتي. شرب الماء، شرب الماء، شرب الماء باش ليك. Merci، pardon. نيمو، where stay. اولي لا، اللي كيضحكوني الكومونتيرات. دابا الكومونتيرات عندي واحد ال public شوية grave، فهمتيني، يعني attention، يعني داكشي شوية داير. المشكل راه حتى انا جاو عندي، راه تنشوف منهم شي وحدين. المهم مشرفين، وشكرا بزاف ملي طلعتي معايا ال live، وراه درت لك abonner، وان شاء الله منين ندير ال live طلعي معايا، مرحبا والف مرحبا. صافي واخا، ان شاء الله، شكرا و الله يعاونك. نقول لك bye bye.